عم الشيخ عبد الله. نعم. العروسه دلوقتي بتقول لك انها مش هتلف لك كده الا لما تقرا ايات تدخل دماغها، غير اي قراءه انت قراتها قبل كده. قراءة ما حصلتش. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين. يا عروسه تمام؟ ألف عليك. يوم مبروك يا مولانا. ألف مبروك. ربنا